بخير للجميع. خلق لبنان جني حسب ظني، وإله الكون خصص هيك جني بطبيعة غمرت الدنيا بحلاها، وبطاح الشعر خلق تغني وبنى فيها الزجل عرش الوجاهة، وصبر على الزمن بشوق وتأني، اتمن نفسه على الكرسي وحماها، وكل نهار يضرب لها تمني، تشرف أبو شادي واعتلاها وحمى شموخ المعنى من التدني، وبدي بمسيرته يطول مداها، وبكل ضيعة عمل طني ورني، وغدا فرحين مساحة لفاها، زئير بقلب خصمه زرع عني، ومن الشعار ورجال النباهة اللي منهم قسم موهبته مسني، ما خلى حنجرة إلا وطفاها، وصرخ على الظهر وين فيك مني، ومن الشعار ورجال النباهة اللي منهم قسم موهبته مسني، ما خلى حنجرة إلا وطفاها، وصرخ على الظهر وينك إنت مني. وبهيك مناسبة بطيبة ونزاهة بطليع الشعر والفكر المجني، بهني الطايف العالي لواها، وأنا فيها أبو شادي بهني، وكلمي للدين العالي سماها، لو كل يوم بعثت 100 شاعر مثل حمدان ما عادت تتني. وربيع العمر بزهار وغروده، بثلاث أشهر فقط فارض وجوده، الورد ببلش بفرعه متغير، تيملي بعدها بالكمام عوده، لكن مع بشادي ما تحير، ببراعم ورد ثبت له صموده، بقصايد نورت عقل المحير، وشعر رد المعذب من شروده، ورجع جناح ليل الوحي طير، ورب الكائن وفق جهوده، وجمع ليله بقمر ضاوي منور، وعبير الظهر بوز له خدوده، وجداول عطر من مية الكوثر انشرب منها الشعر بضمن خدوده. اسألوا التاريخ مع كل شيء تغير، نحن شعب أفعاله وشهوده، إذا عليه الزمن مرة تجير، أشد من الرعد طلقة باروده، وإذا العواد توزانه معير، وسمع صوت الأوتار اللي بجوده، سواء اضطر حتى أو تخير، ما رح يلقى وطن يمشي على ذوقه إلا وطار مبحوحة بعوده. ونيال الغزل والشاعرية بشاعر جنة أفكاره غنية، جيبولي من خيال الكون كله مثل حمدان لو واحد عمية، انحكي على المرج او عصرار بلو بفوح بريحة العطر الزكية، انحكي على الشجر اثماره بغلو، انحكي على البحر برقص المية، انحكي على الحب عشاقه بصلوا بصير الحب دنيا بنفسجية، واذا فكره الطبي يوم تلو فيوصفها بكلماته الطرية، على طول بتجي حتى تقلو انت عملتني اجمل طبي. ولحتى الليل نعرف نستهل وما ننسى جوها الظهر الندي، انا جاي ابن حمدان قلو يا ابن عيلي اصيلي معروفي، وجودك للشعر طيب سجلو ولك بغلو ناقيمي علي، وضو الزنبق القلبي بجلو اجا تزيد نور العبقري، ان شاء الله يكون حامل لك بظلو رضا الرحمن والصحه القويه، ويبقى مركزك ثابت محله أمير الموهبة وملك المنابر، مدامة هالدنيا مش من الدنيا. شكرا لكم.